مرحبا بكم يا سادة. يونس برويني يحييكم بتحية الإسلام. أتمنى إن شاء الله أن تكونوا بخير وعلى خير وفي قمة السعادة والسرور بإذن الله تعالى. أعتذر على الغياب وعلى عدم نشر المحتوى بشكل متكرر. دائما أعتذر لكم، وإن شاء الله وعدا مني إذا بقيت في الحياة سأستمر إن شاء الله بنشر المحتوى والجديد لهذا اليوم هو كيت مايك أو كيت ميك. هذا الميكروفون الظاهر كما ترون هنا، أرجو أن يكون واضح، فأنا أعتذر عن عدم تصويره بالشكل الصحيح أو بالشكل الجيد. هذا الميكروفون سيمكنك إن شاء الله من تسجيل محتوى احترافي على يوتيوب أو على فيسبوك، على انستغرام، على تيك توك وغيرها من المواقع، خالي من الضوضاء إن شاء الله. كما تسمعون الآن صوت مليء بالضوضاء والضجيج. بعد فتح هذه العلبة إن شاء الله سنستعرض جودة هذا الميكروفون بإذن الله، وسنرى ما هي الامتيازات الموجودة فيه. كما ترون سنفتح الغلاف هكذا، سنفتح هذا الغلاف بهذه الطريقة من هنا. كما ترون هذا هو الميكروفون. سأقوم بنزع هذا الغطاء هكذا. ها هي اللوحة أو اللمبلاج الخاص بهذا المايك. سأقوم بفتح المايك هكذا. سأقوم بفتح هذا المايك هكذا كما ترون بهذه الطريقة، ثم سأقوم بتقطيع بعض الأشياء الموجودة هنا. أنا لم أعد أحتاج هذا الغطاء كما رأينا. قمت بفتح المايك بهذه الطريقة. هذا هو المايك كما هو ظاهر. إذن سنستعرض ما جاء في هذه اللوحة. هناك ورقة كما ترون، هذه ورقة. هذه الورقة ربما تحتوي على بطاقة التواصل مع صاحبها، وسأترك لكم معلوماته إن شاء الله في الوصف للتواصل معه. ويوجد هذا الفلتر، فلتر رائع صراحة لتصفية الصوت. هذا الفلتر ها هو كما ترون. هذا الفلتر يقوم نقوم بتركيبه في العصا الخاصة بشد الميكروفون. ثم هذه الورقة هنا كما ترون. ثم يوجد كيبل. هذا الكيبل نقوم بتركيب هذا الكيبل في الميكروفون، وهذه الواجهة USB في الحاسوب، ويمكننا أيضا تركيبه في الهاتف بواسطة الOTG. تركيب الOTG هنا سأقوم بالبحث عن واحد. ها هو. سأقوم بتركيب هذا الOTG هنا، انظروا، وبالتالي أصبح من نوع تيب سي. يمكنني تركيبه في الهاتف. وهذا الرأس هذا يمكننا تركيبه في الميكروفون حتى يعمل. إن شاء الله سنضع هذا الكابل هنا، وهذا كما ترون هنا. هذا هو الذي يشد الميكروفون. يدخل الميكروفون في هنا في هذا الاتجاه، ثم يتعلق إن شاء الله. أنا أعتذر عن سوء الشرح. ويوجد هذا الميكانيزم، هذا الميكانيزم لتعليق الميكروفون في أي طاولة. يمكنك تعليق الميكروفون في أي طاولة هكذا. ها هو هذا الميكروفون يا لروعته، جديد. يمكننا طيه أو تطويله بهذه الطريقة. يمكننا أيضا تلصيقه في أي مكان بهذه الطريقة مثلا. أنا أعلم بأن الصورة غير ظاهرة بالشكل الواضح
بهذه الطريقة يمكننا طيه هكذا حتى يصبح منطوئا هكذا. إن شاء الله سأقوم بتجميعه وتصويره لكم. وهذا الفلتر الذي يحفظ الميكروفون من التقاط الهواء الزائد. وهذا هو الميكروفون، لاحظوا هذا هو الميكروفون أصدقائي، يا لروعته، جميل جدا. يحتوي هنا على ناقوس، هذا الناقوس يقوم بزيادة الصوت ونقصه. نعم، سنأخذ هذا الكيبل، فمثلا هذا الكيبل هكذا، وسنقوم بالبحث عن مكان تركيبه. جيد، أصبح الآن مرتكبا، يمكنني تركيبه في الهاتف. هذا هو المايك، له ناقوس، هنا يمكنك رفع وخفض الصوت حتى تلتقط فقط صوتك دون التقاط صوت الغير. جميل صراحة هذا المايك. سأبحث. ويوجد هذا أيضا لشد الحديد الخاص بالمايك. ربما لم أعرف طريقة شرحه، ولكن غايتي هي أن أظهر لكم هذا المايك حتى تستمتعون به إن شاء الله. أستعرض لكم كيفية عمل هذا الميكروفون. إذن سأجرب معكم الميكروفون بإذن الله. يمكنك أيضا التكلم من هنا. أعلم بأن هذه الأمور ليست ظاهرة بالشكل المطلوب كما ترون هنا. هذه هي ترتيبة الميكروفون. يكون هذا الفلتر هنا وهذا الفلتر هنا أيضا، وتستطيع تسجيل صوت كما أنك تستطيع خفض ورفعه. أيضا يمكنك التكلم بهذه الطريقة وهذه الطريقة. هذا هو الميكروفون كما ترون. لاحظوا أنا الآن أقلبه، يعني هذا الرأس يكون مقابلا لي وأتكلم من جانب الميكروفون. وهذا الميكروفون لا يحتاج 48 فولت، يعني الميكروفون يكفي أن تشبكه بالكمبيوتر أو بالهاتف بواسطة الأوتيجي وستحصل على صوت احترافي إن شاء الله. ميكروفون يشبه BM 800، ولكن هذا الميكروفون ما يميزه عن الميكروفون السابق BM 800 أنه يعمل بدون قوة في الكهرباء، يعني يكفي أن تقوم بتوصيله بالكمبيوتر وسيعمل معك عادي إن شاء الله. إذن لأكون صادقا، أنا حاولت جاهدا أن أستعرض لكم هذا المايك، وأرجو أن ينال إعجابكم. ثمن هذا المايك هو 300 درهم، أي 30 دولار. إن شاء الله في الوصف ستجدون رابط الموقع الذي يمكنكم شراء منه هذا المايك بإذن الله تعالى. قولوا له أنا من طرف تبادل المعلومات التقنية يونس بروين، وإن شاء الله سيبيع لكم الجودة، وإن شاء الله سيبيع لكم الثمن المناسب بإذن الله. تحياتي.